زماد رابط، أخطر شخصية في الإنترنت المظلم. تعالوا نعرف كان بيعمل إيه في الأطفال بعد خطفهم. الشخص اللي قدامك ده، اللي انت شايفه في صورة أرنب، هو من أكبر المجرمين المتسلسلين اللي نشطوا على شبكة الديب ويب وأكثرهم شهرة. اتقبض عليه سنة 2014، حكموا عليه بالإعدام، ومفيش أي صورة لوشه الحقيقي إلا في الملف الجنائي بتاعه، ولا حتى اسمه حد يعرفه. لكن هو اشتهر بزباد ربت. يبلغ من العمر 63 سنة، أمريكي الجنسية. كل نشاطاته يعني كل الجرائم اللي عملها كانت في البرازيل. كان بيخطف الأطفال من مختلف أنحاء العالم، وكان ممكن يشتريهم عن طريق النت من خلال عصابات. انتوا حاسين باللي انا بقوله؟ مدركين ده؟ الراجل ده كان بيعمل ايه في الأطفال؟ كان بيقوم أو بيعذب الأطفال بشكل خاص ومريع حسب رغبة المتفرج اللي بيشوف العرض اللي شغال قدامه ده. حاجة في قمة السادية، في قمة البشاعة، كفر. يعني من الآخر كده، لو واحد معاه فلوس بيطلب منه إن هو يشتري له طفل ويقوم معذبه. خد بالك، لدى الشخص ده فيديوهات فظيعة لا يمكن ان انت تقارنها بالريد روم. مش عايز اقول لكم كان بيعمل ايه في الاطفال، اكيد انتوا فاهمين. حاجات بشعة بكل الصور، سواء بالقتل او التعذيب او حاجات تانية للأسف. حتى لو كان الطفل عنده 8 شهور او 6 شهور كانوا بيموتوا تحت ايده وهو بيقوم بهذه العمليات القذرة معاهم. هقول لكم حاجة كده للأسف كان بيعملها أثناء التصوير بتاع الفيديو ده، أو لو حد طلب منه ده. بكل بساطة كان بيجيب المنشار اليدوي، حتى مش كهربا عشان يخلص على الضحية بسرعة. بيجيب المنشار اليدوي ويفضل ينشر في لحم الطفل لحد ما يقسمه نصين. في فيديوهات تانية كان بيخلي الأطفال تشرب الدم، وأفكار تعذيب محدش يقدر يتصورها. من المعتوه ابن المعتوه. ايه اللي كشفه بقى؟ هنا مربط الفرس. عيلة غنية كانوا حاطين طفل رضيع عندهم حضانة. الطفل ده كانوا رابطينه بسوار. السوار ده مربوط في ايده بجهاز GPS. ولما تم خطف الطفل الأهل بلغوا، وبالتالي الشرطة تعقبت الإشارة اللي خارجة
من السوار ده. توجهت الشرطة إلى مزرعة كبيرة. المزرعة دي وجدوا فيها من خلال قوة التدخل السريع اقتحموا المزرعة ووجدوا هذا الكلب الحيوان اللي مسمي نفسه ذا باد رابت، ولقوا شرايط فيديو لتعذيب الأطفال وشرايط تانية للجرايم، وللأسف لقوا حوالي 70 طفل أغلق عليهم كوخ في مزرعته وسابهم من غير أكل وشرب. ومسكته الشرطة البرازيلية وبلغت الأمن الأمريكي عنه، ولكن اتحكم عليه بالإعدام في البرازيل. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالمجزرة البشعة دي. آسف جدا، لكن ده حدث بالفعل، ويمكن انت تعمل سيرش عنه لو مش مصدقني. بس انت هنا لازم تصدقني عشان مفيش بديل. See you later. Please subscribe. اشترك لو مش مشترك، وحط لايك and كومنتك الجميل، يعني اكتب كومنت بالحلقة وإلا هنطلع لك من قفاك.